شباب أولى ثانوي، ازيكم عاملين ايه؟ معاكم مستر جورج حلمي على قناتنا سبوت شانل. ان شاء الله النهارده هنكمل كلامنا في lesson 2. احنا وصلنا عشان تبقى عارف بس وماشي معايا unit 2 chapter 1 lesson 2. lesson 2 احنا اتكلمنا فيه المرة اللي فاتت عن the mole، او اتكلمنا عن حاجة اسمها the mole. هنكمل كلامنا النهارده عن حاجة اسمها Avogadro's number. طبعا unit 2 اللي هي quantitative chemistry، بدأنا ب chapter 1 اللي هو the mole and the chemical equation. النهارده هنكمل lesson 2 في chapter 1. عشان ما اطولش عليكم هنبدا على طول في الليسن. بس احب افكركم، يا ريت لو مش مشترك معايا في القناه يا ريت تشترك. لو في اخر الليسن خالص استفدت، يا ريت تعمم استفادتك وتشير الليسن عشان غيرك يستفيد. يلا نبدا مع بعض عشان ما نضيعش وقت. طيب عشان نبدأ كلامنا بصورة واضحة وبسيطة جدا جدا جدا، تعالوا كده نشوف مع بعض ايه حكاية افوجادروز نمبر ده، او ايه هو الافوجادروز كونستانت. زمان خالص scientists of chemistry حاولوا يعرفوا اي chemical substance فيها قد ايه من الاتومز، قد ايه من الموليكيولز، قد ايه من الايونز في كميه وزنيه معينه. يعني في 1 جرام، يعني 1 جرام ده فيه مثلا 1 جرام اوف كربون، في كام كربون اتوم. 1 جرام اوف ووتر موليكيولز، في قد ايه موليكيولز. فالموضوع عشان يبقى ابسط شويه، العلماء توصلوا زي ما اتفقنا لحاجه اسمها مول، ده اللي قلناه في الفيديو اللي فات. وعرفنا ان المول ده سهل علينا حاجات كتير قوي. يعني ايه مول سهل علينا حاجات كتير قوي؟ يعني لما كنا نيجي نقول the atomic mass of chlorine atom equals 35.5. كنا فاكرين اليونت كانت ايه الاتوميك ماس؟ AMU، او اختصارا بنكتبها يو. يعني الاتوميك ماس اوف كلورين اتوم كانت 35.5 يو. طب الناس ما فهمتش بعد كده، او يعني ايه اليو ده، او يعني بنقيسها ازاي، برضو فيها قد ايه من الماتر او قد ايه من الكلورين اتومز. فتوصلوا للمول. المول ده سهل علينا شويه لان بدأنا نتعامل مع الاتومز او مع الكيميكال سبستانسز خلاص. بس في صورة جرامز. يعني ايه؟ فقلنا شلنا كلمة اتوميك ماس وخلينا مكانها مولر ماس of كلورين equals، شلنا اليو بقى 35.5 وحطينا مكانها جرام بير مول. يعني ايه الكلام ده؟ يعني بقينا بنتعامل مع الاتوميك ماس of any atom، بس مش بوحدة ال AMU او اتوميك ماس يونت، لا، بوحدة جرام بير مول. يعني فيها كام جرام في المول الواحد او في ال1 مول. طيب جميل. ما زلنا لغايه دلوقتي عايزين نعرف، طيب ال1 مول 1 مول of Cl، المول الواحد من الكلورين اتوم. احنا اتفقنا ال1 مول وزنه قد ايه؟ 35.5 جرام. تمام، ده ال1 مول equals 35.5 جرام. طب ال1 مول ده فيه بقى كام كلورين اتوم؟ كام كلورين اتوم؟ ركزوا معايا. يعني مثلا احنا اشترينا من السوبر ماركت او من الفكهاني مثلا 1 كيلو جرام اوف ابلز، 1 كيلو جرام اوف ستروبري. الكيلو الفراوله او كيلو التفاح ده فيه كام وحده، او كام قطعه، او كام تفاحيه واحده، او كام فراوله واحده؟ فسهل قوي ان انت تعد ال 1 كيلو جرام اوف ابلز. how many apple in this 1 kilogram؟ سهل، مفيش مشاكل. فاحنا عايزين بالمثل كده نعرف ال 1 mole of the chemical substance، ال 1 mole of chlorine atom، 1 mole of water containing كام molecule of water. ال 1 mole of chlorine atom containing كام chlorine atoms. تمام. فالكميه الكبيره اللي عندنا اللي هي ال 1 mole عايزين نعرف فيها قد ايه من اليونتس. قد ايه من اليونتس؟ مين اليونتس دي بقى؟ يا اما اتومز، يا اما
molecules او ions او formula units. تمام. طيب دي الفكره الاساسيه بتاعتنا النهارده. فالموضوع بقى اخد ابحاث واخد دراسات لغايه ما جه عالم ايطالي اسمه افوجادرو. افوجادرو ده وصل بعد بحث كبير قوي او ابحاث كتيره جدا، وصل لنمبر سميناه تكريما ليه على اسمه افوجادروز نمبر او افوجادروز كونستانت. طب قال ايه بقى عم افوجادرو ده؟ قال ان ال1 مول of any chemical substance containing constant number من اليونتس دي. ايه الكونستانت نمبر بقى يا عم افوجادرو بتاعك انت؟ اللي هو 6.02 by 10 power 23 units. طيب يعني اي مول من اي substance containing 6.02 by 10 power 23 من اليونت اللي بنتكلم عليها، من الاتومز، من الايونز، من الموليكيولز. يعني فور اكزامبل ركزوا كده معايا، دي كربون اتوم. طيب الاتوميك نمبر 6 والماس نمبر 12 approximately 12. طيب لما نيجي نقول بقى ركزوا كده معايا، atomic mass of carbon equals كام؟ تمام. انا سامع الناس بتقول 12، بس 12 ايه بقى؟ 12 يو. ليه؟ اتكلمنا عن اتوميك ماس. طيب ماس او مولر ماس of carbon equals نفس ال 12 هي بس هنغير اليونت هتبقى ايه؟ جرام. حلو. وصلنا لمرحلة ان المولر ماس of carbon containing 12 او equals 12 جرام. مولر ماس of carbon يعني الماس of 1 مول. mass of 1 mole of carbon بكام جرام؟ 12 جرامز. جميل جدا. الخطوة الثالثة بقى، ال 1 مول of carbon اللي هو equals 12 جرام، ده كتلة وزنية. يعني ال 1 مول قد ايه وزنه؟ ب 12 جرام. في بقى كام كربون اتوم من جوه؟ يعني ده ال 1 مول في كام كربون اتوم؟ فعم افوجادرو قال ان number of atoms في ال 1 مول equals 6.02 by 10 power 23 atoms. دي الوحدة بتاعتنا او ده الرقم ده بنسميه افوجادروس كونستانت. ودي اليونت اللي هي بتمثل لي number of particles in 1 mole. number of particles سواء كانت atoms, molecules, ions او formula unit. يعني لما بالمثل بقى نتكلم عن molecule زي مثلا water H2O. طبعا atomic mass of hydrogen equals 1. atomic mass of oxygen equals 16. طب تعالى نحسب مع بعض molar mass of water. طبعا فاكرين من الفيديو اللي فات نحسبها ازاي؟ الهيدروجين عندنا منها 2 والهيدروجين ب1 يبقى 1 by 2 بلس عندنا الاكسجين واحده بس 1 oxygen atom 16 بلس 16 يبقى equals كام؟ 1 by 2 equals 2 by بلس 16 يبقى 18 ايه؟ جرام بير مول. ده مين ده؟ molar mass of water. يبقى ركزوا معايا 1 mole of water equals 18 grams. 1 mole of water او mass of 1 mole. mass عشان يبقى كلام بسيط جدا، mass of 1 mole of water equals 18 جرام. طيب ال 1 mole of water اللي هو وزنه 18 جرام في كام molecule of water؟ يعني ال 1 mole of water ده اللي وزنه 18 جرام في قد ايه molecules من الووتر؟ حلو خالص. احنا قلنا ال 1 مول دايما containing constant number، سمينا ال constant number ده افوجادروز نمبر اللي هو كام؟ 6.02 by 10 power 23. واليونت بتاعتنا احنا بنتكلم عن مين؟ عن water molecules، يبقى molecules. يبقى ال 1 mole of water اللي هو وزنه 18 grams containing
6.02 by 10 power 23 water molecule. يعني جوه ال 1 مول في 6.02 by 10 power 23 water molecule. دي الفكره ببساطه. constant number ده اللي هو افوجادروز نمبر، ده سهل لنا كتير قوي كميه الكيميكال سبس او كام بارتكل. البارتكلز دي قلنا يا اما اتومز، ايونز، موليكيولز او فورمولا يونت في ال1 مول، في ال1 مول. طيب لو عايزين نحسب برضو number of particles in 2 moles 3 moles عادي خالص، مفيش مشاكل، نفس الفكره. ما هو اذا كان 1 mole containing 6.02 by 10 power 23 من البارتكلز دي، فلو 2 moles يبقى 2 by افوجادروز نمبر. طيب تعالوا نشوف اكزامبل على الموضوع ده. لو عندنا كالسيوم كربونيت، مدينا الكالسيوم 40، الكربون 12، الاكسجين 16، طبعا يبقى المولر ماس اوف كالسيوم كربونيت لو حسبناها تطلع 100 جرام بير مول. يبقى ال 1 مول اوف كالسيوم كربونيت containing 6.02 by 10 power 23 molecules، ده عدد الموليكيولز في ال 1 مول. طب لو عندي مثلا 4 moles of كالسيوم كربونيت نفس الكلام، يبقى 4 by افوجادروز نمبر، هيدينا في الاخر number of molecules فين؟ في ال 4 moles. طب بالنسبه للنمبر اوف ايونز بقى، احنا عندنا الكالسيوم كربونيت 1 mole containing 1 mole of calcium ions and 1 mole of carbonate ions. طيب يبقى ال 1 mole of calcium carbonate ده containing 6.02 by 10 power 23 calcium carbonate molecules containing كام ايون بقى من الكالسيوم وكام ايون من الكربونات؟ نفس الفكره، ما دام عندي 1 mole of calcium ions يبقى 6.02 by 10 power 23 calcium ions plus 6.02 by 10 power 23 كربونات ions. الموضوع كله بسيط جدا. احنا يعني نتفق مع بعض ان 1 مول ال 1 مول containing افوجادروز نمبر من البارتكلز اللي بنتكلم عليها، سواء بقى molecules او ions. دلوقتي عايزين بقى نعرف نحل ازاي problems على الجزء ده. الاساس عندنا عايزين نعرف كام بارتكل او كام بارتكل من الكيميكال سبستانس، كام بارتكل هي الاتومز او الموليكيولز او الايونز او الفورمولا يونت، تمام؟ موجوده في الكيميكال سبستانس دي. طيب فالرول عندنا او اللو الاساسي اللي هنتكلم او هنشتغل بيه النهارده اللي هو number of particles دي اللي هي atoms, molecules, ions, formula units equals number of moles times avogadro's number. تاني ده الرول بتاعنا النهارده. لو عايزين نحسب في كام اتوم، كام ايون، كام موليكيول، يبقى number of particles equals number of moles by Avogadro's number. طيب ارجع كده بالذاكره لورا. لو عايزين number of moles، هو مش مديني في البروبلم مثلا number of moles. طيب فاكرين نجيبها ازاي؟ كان في رول قديم في الفيديو اللي فات اخدناه مع بعض اللي هو number of moles، عشان نحسب number of moles equals mass of substance over molar mass. يبقى دول لغايه دلوقتي 2 rules الاساسيين اللي هنشتغل بيهم مع بعض، تمام؟ ده بتاع المره اللي فاتت اللي هو number of moles عشان نجيب number of moles. بعد كده هنستخدم number of moles دي في الرول بتاع النهارده اللي هو number او how to calculate the number of particles in a certain mass of a substance. عندنا كتله محدده من اي chemical substance، عايزين نعرف الكتله دي او الكميه دي فيها قد ايه particles او قد ايه atoms, molecules, ions وهكذا. طيب نبدا مع بعض البروبلمز بتاعتنا. طيب نبدا مع بعض باول بروبلم يقول لنا ايه؟ calculate the number of molecules that are found in a sample of sulfur dioxide SO2 its mass is 32 grams. ومدينا طبعا على جنب زي ما انتم شايفين كده الاكسجين equals 16 والسلفر equals 32. يعني بهدوء خالص نبدا نحدد مع بعض ايه المطلوب مني في البروبلم دي. اول حاجه هو طالب مني دي المطلوبه بس number of molecules اللي هي number of particles. البارتكلز عندنا في البروبلم دي اللي هي الموليكيولز.
بنجيبها بالرول اللي اخدناه النهارده اللي هو number of molecules equals number of moles by Avogadro's numbers. طيب هل احنا عندنا number of moles؟ لا، يبقى هنضطر نستعين بالرول بتاع المره اللي فاتت. فنبدا مع بعض كده طبعا هو مديني الماس of SO2 equals كام؟ وادالنا given 32 grams. طيب احنا هنبدا نتعب شويه نجيب المولر ماس. مولر mass of SO2. طبعا S 32 plus الاكسجين 16 ودي عندنا 2 oxygen atoms يبقى 16 by 2 equals تطلع 64 جرام بير مول. يبقى كده احنا عندنا الماس، عندنا المولر ماس. نعرف نجيب ايه؟ هنحتاج الماس والمولر ماس في ايه؟ انا سامع تمام number of moles. number of moles. طبعا القانون القديم بتاعنا mass over molar mass. mass over molar mass يبقى 32 over 64 equals half mole. يبقى احنا كده جبنا مين؟ number of moles. خلاص الموضوع خلص بقى بسيط جدا. نقدر نجيب بعد كده number of particles. البارتكلز عندنا اللي هي مين؟ اللي هي الموليكيولز. number of molecules equals number of moles by Avogadro's number أو Avogadro's constant. طبعا number of moles عندنا half لسه جايبينها حالا by Avogadro's constant. ده لازم يتحفظ الرقم ده ثابت 6.02 by 10 power 23. طبعا هنسيب ال 10 باور 23 دي ثابته خلاص ونبدا نحسب الرقمين دول مع بعض. تمام. يبقى 3.01 باي 10 باور 23. مين فاكر هنكتب ايه يونت هنا؟ هو طالب مني في البروبلم number of molecules، يبقى جبنا في الاخر عدد الموليكيولز، يبقى نكتب في الاخر ايه؟ molecule. تمام. دي بالنسبه لنمبر 1. طيب problem number 2. problem number 2 calculate the number of carbon atoms. تمام. هنا بقى عايز مين؟ molecules؟ لا، عايز atoms. يبقى البارتكلز عندنا هنا atoms that are found in a sample of calcium carbonate CaCO3. its mass is 50 جرام ومدينا الكالسيوم 40، كربون 12، اكسجين 16. طيب هنعمل ايه؟ في البدايه لازم نجيب المولر ماس اوف كالسيوم كربونيت. يبقى نحسب مع بعض مولر ماس اوف CaCO3. كالسيوم 40 بلس عندنا واحده بس كربون بلس 12 وكم اكسجين؟ 3 اكسجين اتوم بلس 16 باي 3. دي كلها تطلع كام؟ 100 جرام بير مول. 100 جرام بير. دي مين دي؟ دي مولر ماس اوف كالسيوم كربونيت. طب هل هو عايز number of molecules of calcium carbonate؟ لا، هو عايز العينه دي اللي هي الكالسيوم كربونيت فيها قد ايه اتومز من الكربون، من السي اتومز بس. طيب دي تتحل ازاي بقى؟ هو دلوقتي في ريليشن، في علاقه بين مين ومين؟ كالسيوم كربونيت والكربون اتومز. يبقى عندنا بنحاول نكتب العلاقه دي ونوضحها قدامنا عشان يبقى كل حاجه احنا نشتغل عليها خلاص باينه ما نتوهش. عندنا الكالسيوم كربونيت CaCO3 contains، هو بيكلمنا عن مين؟ لا كالسيوم ولا اكسجين، بيكلمنا عن الكربون، يبقى contains carbon atoms. طيب كم مول من الكالسيوم كربونيت؟ 1 مول. فيها قد ايه من الكربون؟ 1 مول. طيب لو تفتكروا المره اللي فاتت او في الفيديو اللي فات احنا قلنا بنحط خطوه الافتراضيه بتاعتنا. الفرض بتاعنا ان ال1 مول او ده المفروض يعني ان ال1 مول اوف كالسيوم كربونيت containing 1 مول اوف كربون. تمام. طيب يبقى ال 100 جرام 100، ما هو ال1 مول اوف كالسيوم كربونيت المولر ماس كام؟ 100 جرام.
containing 1 mole of carbon. طب العينه بقى، ده الفرض بتاعنا، الفرض بتاعنا ال 100 جرام في 1 مول كربون. العينه في البروبلم دي كام؟ يبقى ال 50 جرام of calcium carbonate containing كام مول of carbon؟ ما هو ال 100 جرام containing 1 مول كربون، يبقى ال 50 جرام containing كام مول of carbon؟ طبعا cross multiplication عشان نعرف نطلع number of moles of carbon. احنا كده بنحاول نجيب number of moles of carbon atoms. طيب number of moles of carbon equals cross multiplication طبعا 1 by 50 over 100 equals half mole. half mole. يبقى عرفنا كده number of moles of carbon equals كام؟ half mole. طيب هل ممكن نجيب number of carbon atom؟ هو طالب مني في البروبلم ايه؟ calculate the number of carbon atoms. خلاص يا مستر، number of carbon atoms، ما اللي هي البارتكلز عندنا اللي هي الاتومز دلوقتي، equals مين فاكر القانون؟ number of moles by Avogadro's number. number of mole لسه جايبينها حالا اللي هي كام؟ half by Avogadro's number. خلاص الرقم ده حفظناه بقى 6.02 by 10 power 23. طبعا قلت لكم سيبوا ال 10 power 23 زي ما هي، وهنحسب دول مع بعض. 0.5 by 6.02 هتطلع 3.01 by 10 power 23. مين فاكر هنكتب ايه في اليونت هنا؟ هو احنا عايزين نجيب number of atoms، يبقى هنكتب ايه؟ atom. تمام؟ طيب ده بالنسبة للبروبلم اللي هي نمبر 2. طيب نختم كلامنا بروبلم أخيرة. study the following reaction then answer. 2Al plus Fe2O3 طبعا aluminium plus iron oxide giving aluminium oxide plus iron. Calculate the mass of aluminium oxide produced from the reaction of 1.42 by 10 power 24 atoms of aluminium with the excess amount of iron oxide. تاني طلب the number of formula units of iron oxide needed for the reaction with 0.134 of aluminium. مدين iron 56 aluminium 27 oxygen 16. طيب هو هنا في طلبين. الرياكشن بتاعنا 2Al plus Fe2O3 produce Al2O3 plus 2Fe. دي الايكويشن بتاعتنا اللي هنشتغل عليها دلوقتي. Number 1 the mass of aluminium oxide. هو عايز mass of aluminium oxide دي produced from the reaction of 1.42 by 10 power 24 atoms of aluminium. مدينا قد ايه number of atoms of aluminium. يبقى الريليشن عندنا، ركزوا معايا، مهم جدا تحدد الريليشن between two chemical substances in the problem. يعني البروبلم بيكلمك فيه او بيحكي لك عنها دلوقتي بيتكلم عن two substances. انت عندك في الايكويشن 4 chemical substances aluminium iron oxide aluminium oxide iron. شوف هو بيكلمك في الاول عن مين ومين وهتعمل ريليشن بينهم. تمام؟ يبقى هو عاوز يحسب mass of aluminium oxide اهي، دي mass of aluminium oxide اللي نتج منين بقى؟ reaction of مين؟ عدد معين من الاتومز من الالومنيوم. يبقى الريليشن عندنا بين الالومنيوم اوكسايد والالومنيوم. تمام؟ طيب في البدايه احنا هنحسب ايه؟ المولر ماس اوف الومنيوم اوكسايد. مولر ماس اوف الومنيوم اوكسايد. ليه عايزين نحسب المولر ماس اوف الومنيوم اوكسايد؟ عشان نجيب الماس اوف الومنيوم اوكسايد. طيب مولر ماس ايكوالز كام؟ طبعا Al2O3 الالومنيوم ب 27
الاتوميك ماس 27. وعندنا كام الومنيوم في الموليكيول واحد؟ 2. يبقى 27 باي 2 بلس الاكسجين بقى. الاكسجين في منها كام؟ 3. يبقى 16 باي 3. طبعا نعملها كالكوليشن تطلع 102 جرام بير مول. احنا جبنا مين؟ مولر ماس اوف الومنيوم اوكسايد. طيب نبدا بقى نشوف زي ما اتفقنا الفرض بتاعنا او المفروض مين رياكت او قد ايه رياكت مع قد ايه. طيب ارجع تاني للايكويشن كده، عندنا 2 al اهي قدامكم فراكشن، ما جبناش حاجه من عندنا. gives or produces بينتج al2O3. تمام؟ يبقى عندنا 2al يعني 2 مول سوري دي الومنيوم 2 moles of aluminium gives هيدينا or produces 1 mole of aluminum oxide. طيب ال 2 moles of aluminium بكام اتوم؟ ها احنا قلنا ال 1 مول في 6 بوينت في افوجادروز نمبر هو 6.02 باي 10 باور 23. يبقى ال 2 مولز كام؟ تمام، يبقى 2 باي 6.02 باي 10 باور 23 اتومز. احنا كده جبنا نمبر اوف اتومز اوف الومنيوم، عرفنا في كام اتوم الومنيوم هتنتج الكميه او ال 1 مول اوف الومنيوم اوكسايد. طيب يبقى كل عدد الاتومز ده بتاع الالومنيوم خلاص هيدينا كام؟ 1 مول. 1 مول اللي احنا جايبين المولر ماس بتاعته كام؟ 1 اللي هو المولر ماس طبعا 102 جرام. تمام؟ طيب الخطوه دي محدش ينسى، الله يخليكم كده عشان ايه نبقى ماشيين مع بعض. فاكرين دي اسمها خطوه الفرض، دي الافتراض بتاعنا. ايه الافتراض ده؟ اللي هي الخطوه اللي ماشيه اساسا في الايكويشن بتاعتنا. طب ايه المطلوب بقى؟ المطلوب بمنتهى البساطه يبقى 1.42 by 10 power 24 grams 24 اتومز اسف. يبقى ال 1.42 اتومز من الالومنيوم فيها قد ايه جرامز من الومنيوم اوكسيد، او هتدينا هتنتج قد ايه جرامز من الالومنيوم اوكسيد. خلاص طبعا كروس مالتيبليكيشن، يبقى عايزين هنا ايه؟ ماس اوف الومنيوم اوكسيد equals 102 by 1.42 by 10 power 24 over 2 by 6 power 6.02 by 10 power 23. يبقى mass of aluminium oxide equals 102 by 1.42 over 2 by 6.02. طب مستر فين 10 باور 24 over 10 باور 23؟ طبعا 24 minus 23 equals 1، دي كانها 10 باور 1 اللي هي 10. طبعا بالكالكوليتر يطلع كل او الريزلت بتاعتنا هتطلع 120.3 جرامز. يبقى احنا كده وصلنا للبوينت الاولى اللي هي ماس اوف الومنيوم اوكسايد. دي كده ماس اوف الومنيوم اوكسايد. طيب عاوز ايه تاني؟ the number of formula unit of iron oxide needed for the reaction with 0.134 gram of aluminium. يبقى الريليشن المره دي between مين ومين؟ iron oxide والومنيوم. نرجع للرياكشن بتاعنا. احنا قلنا عشان نعرف نحل كويس البروبلم حدد الريليشن between الكيميكال substances مين مع مين. طيب عندنا الالومنيوم 2Al reacts with مين بقى؟ iron oxide. ادي الريليشن بتاعتنا. طيب تعالوا نشوف مع بعض الخطوه الافتراضيه او خطوه الفرض الاساسي. كم مول of aluminium 2 moles reacts with كم مول of iron oxide قدامكم؟ 1 mole of iron oxide. طيب ال 2 moles
of aluminium 2 moles of aluminium بكام؟ كام جرام؟ هو الالومنيوم او الالومنيوم اتوم الاتوميك ماس بتاعتها كام؟ 27. طيب ال 2 مولز بقى يبقى 2 باي 27 equals 54 جرامز. تمام. ده مين ده؟ ده المولر ماس اوف ايه؟ اوف الومنيوم. ما هو المولر ماس الالومنيوم اتوم كام؟ 27. طب احنا عندنا هنا 2 مولز يبقى 27 باي 2. ال 54 جرامز دول رياكت المفروض هيتفاعلوا مع كام فورمولا يونت اوف ايرون اوكسايد. احنا قلنا الخطوه الافتراضيه عندنا ان عندنا 1 مول اوف ايرون اوكسايد. طيب ال 1 مول في كام فورمولا يونت؟ افتكروا كده افوجادروز نمبر. ال 1 مول في 6.02 باي 10 باور 23 من اي بارتكل. البارتكلز دي اما تكون اتومز موليكيولز ايونز او فورمولا يونت. يبقى ال 1 مول في قد ايه؟ 6.02 باي 10 باور 23 فورمولا units of iron oxide. خلاص؟ تمام. اللي انا كتبتها دلوقتي حالا دي الخطوه الافتراضيه بتاعتنا اللي احنا ايه هتساعدني ان انا اكمل البروبلم. يبقى ال 54 grams of aluminium contain او reacts with بتتفاعل مع 1 mole of iron oxide. ال 1 mole ده يعني كام فورمولا يونت؟ 6.02 by 10 power 23. طيب ايه المطلوب بقى؟ يبقى ال 0.143 جرام ده اللي مطلوب من الالومنيوم. reacts with كام فورمولا unit of iron. يبقى احنا كده عايزين مين؟ number of formula units. number of يبقى number of formula units طبعا of iron oxide equals cross multiplication على طول 0.134 by 6.02 by 10 power 23 over 54. طبعا دي بالكالكوليتر equals 1.5 by 10 power 21. هنكتب ايه هنا؟ formula units. طيب احنا كده خلصنا الفيديو بتاعنا النهارده. يا ريت لو ليكم ملاحظات على الفيديوز عامة، خاصة بالصوت، خاصة بالصورة، جودة الصورة نفسها يعني مش واضحة، يا ريت تكتبوا لي أي ملاحظة انتوا شايفينها. معلش احنا طولنا النهارده لأن حبيت أشرح الأفكار بتاعة البروبلمز ممكن تتحل ازاي. أشوفكم على خير إن شاء الله في الفيديو اللي جاي. كان معاكم مستر جورج حلمي على قناتنا سبوت شانل.